بويا، على كيفك بالطسات، ما تقول لي جاي تمشي على خط سريع. عمو، على كيفك، ما تدري ابوي مريض؟ انت ايش بيك تصيح؟ يعني بلط الشارع، انا شو اسوي؟ وراح امشي على كيف. بويا، ما تقول لي هو ايش قال لي؟ قال لك على كيفك بالطسات، والله ظهري راح يروح ترى. عمو، هو الشارع كله طسات، شو اسوي لك انا؟ بلط، ما عاجبك انزل. عمو، نزلني نزلني، سويت بينا بالطسات. تنزل ترى تعبان التام. عمي، ايش قد كروتك؟ عمي، انا شو علي؟ انتم نزلتوا وكروتها 3000، اعطيني 3000 والله ياكم محمد وعلي. من اللي جاي 3000؟ انت غير ظهري كسرت، انا من وراك راح اروح للمستشفى. عمي، تعطيني كروتي لا اسوي شيء ما يعجبكم والله. شنو عمو، تهدد ابوي؟ شي شفت رجال كبير، كل كرو مالك يمنا. يلا امشي ابوي. كان ابو تك تك يروح حقي بكلها حجي. بويا، على كيفك. كلها. تدعم ابوي.